Coucou, bonjour les amis, bonjour tout le monde, bonjour. Comme d'habitude, toutes celles qui me suivent, que ça soit en arabe ou en français la vidéo, on va tout simplement passer une journée comme d'habitude, routine, préparation pour le ramadan. Donc voilà, on va rester ensemble, on va passer la journée ensemble comme d'habitude. Salam البنات, مرحبا بكم, مرحبا بأي وحدة عندي في القناة, كو سوا قديمه معايا ولا جديده. كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. اللي مازال جديده عندي في القناه واول مره كتشوف هذا الفيديو تنبغي نقول لها مرحبا بك والف مرحبا. ما نساوش نديروا دي لايك الا عجبتنا الفيديو, ما نساوش نديروا ابوني, وما نساوش كذلك نفعلوا الجرس باش يوصل كل جديد كنحطو عندي في القناه. دونك فوالا, اليوم راكم عارفين مع الحجر الصحي حنا محبوسين في الدار كوم تو الموند, دونك ما كاين لا خروج لا فلوغات لا حتى شي حاجه ابار الفلوغ. الا خرجت باش ندير لي كورس نقدر نصور لكم, اما انا بوغ نو با فو مونتيغ راه ما كنخرجش, ما تنحملش الخروج, تنخاف نجيب شي حاجه لوليداتي, شي مرض لوليداتي, دونك تنفضل نبقى في الدار عندي نحمي وليداتي, وهذا هكا ما تنجيب لهم حتى شي حاجه. فاش كنخرج كندير لي كورس, راه كنخرج مره كل 20 يوم كندير لي كورس ديال الوقت طويل. لي بلاكار كيكونوا عندي راكم كيف ما عارفين, كيف ما العاده نتوما كيف راه ما كايناش شي حاجه ما عارفينهاش عندي, يعني لي بلاكار عندي دائما جي دو ستوك دو تو. كنخلي لي بلاكار عندي عامرين كيف ما بغى يكون الحاجه كنشري, ما كنشريش وحده, كنشري بزاف باش ما تنحتاجش نخرج. كندير ان ستوك وكنوض نايضه لي فريغو, عندي 3 ديال لي فريغو كلهم عامرين باللحم والدجاج وداكشي ديال الحوت وكاع اي حاجه غادي نقدر نحتاجها. دونك كلشي كنشري بالكميه الكافيه وتنخلي عندي. هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. دونك انا ما كنخرجش, دونك نو vous attendez pas à ce que je vous filme les sorties ولا كنمشي هنا ولا كنجي هنا. لا, خرجت مره واحده درت لكم اون فيديو ديال المدينه والوضع ديالها كيفاش خاويه مع الحجر الصحي. كنفضل نبقى في داري بحال كاع الناس ونحمي الاسره ديالي, ما نخرجش. حتى ملي كنرجع من لي كورس راه كنخليو الصنادل قدام الباب تاع الدار, ما كيدخلوش لي شوسور ديال برا, كيبقاو على برا, وكنكونوا حاطين لي بونطوف ديال الدار هما اللي كنلبسوا في الدار. دونك باش ما غاديش نطول عليكم, النهار ديال اليوم غادي يكون نهار فيه غير الشيوات ديال الحوت وديال القليان وديال الفران. دونك هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا عندي لولو باغ. هذا لولو باغ ماشي لولو موشتي, كاين لولو موشتي وكاين لولو باغ. هذا لولو باغ. دونك شنو الفرق ما بين لولو موشتي ولولو باغ؟ هو ان لولو موشتي تيكون النتوى ديال هذا الحوت, وهذا الذكر ديال داك الحوت. اي سون تري تري بون بالنسبه لهذا الحوت هذا. فرانشمون اللي ما كتزعمش تشريه ولا اللي ما عمرها ما شراتو, تنقول لكم راه غير جربوه, راه الي فريمون اكسيلون. هذا الحوت هذا الي تري تري بون. كيف ما بغيتي ديريه, درتيه مشوي في الفخار, درتيه في الفران, درتيه المهم كيف ما درتيه كيجي زوين. درتيه انا ما كنقليهش صراحه, عمرني ما قليت هذا الحوت, مي اون توكا الي تري بون. ساشي عليه لي توت بلونش في الداخل, كيكون اللحمه ديالو بيضه زوينه. ما تنفضلش انا نقليه ونضيعوه بالزيت, تنبغي يا اما تنديروه مشوي في الفخار, وهادشي اللي كنفضل كنديروه مشوي في الفخار وكندير معاه لا بتيت سالاد اللي كترافقوا, يا اما تنديروه في الفران. اليوم غادي نديروه ان شاء الله في الفران. وها انا بالنسبه للشرموله كيف العاده كيكون عندي القزبر, القزبر ومعدنوس تيكونوا مقادين مطحونين مع الثومه مع البزار مع شويه ديال الملحه, وكنخليهم دائما في الكونجيلاتور ديالي. دونك ها هما غادي نخليهم يتشرملوا. درت معاهم داك القزبر ومعدنوس والثومه, وزدت عليهم شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار, وزدت عليهم كذلك العطريه ديال الحوت اللي كنشريها حتى هي كتكون كتباع في لي كوميرس, كتكون موجوده. دونك زدت عليهم العطريه ديال الحوت. بالنسبه لهاد الحوتات هادو غادي نديرهم في الفران اليوم, غادي نقادهم في الفران ومن بعد غادي نوريكم كيفاش غادي نصاوبهم في الفران. دابا غادي نخليهم هكا بعدا كاينات. هانتوما كيبان لكم الراس ديالو فاش تيكون هكا العينين ديالو مطرطقين, صافي دير انه الي تري تري فري. الحوت تيكون جديد ديال يعني بحال طالع كيف ما تنقولوا.
هاد الحوت دابا غنخليه يرقد، غنخليه يتشرمل مزيان، غنعصر عليه غير نص حامضه، ضروري انا كنعصر عليه نص حامضه، وغادي نزيد عليه شويه ديال الزويته، وديك الساعه غنشوف واش غادي نطحن المطيشه والبصله وشويه ديال الفلفله الخضراء ونديرهم في الميكسور ونديرهم معاه، ولا غادي نقطعهم غير دواور وغادي نرافقهم معاه. هنا عندي كذلك هذا لي زونشوا اللي بحرا غسلتهم نقيين، جاو مغسولين صراحه، مي عاود غسلتهم باش نتاكد ان كلشي مزيان. ها هما لي زونشوا ديالي يسون فريمون فخاي جدادين، غادي حتى هما غادي ندير لهم شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار، وغادي يكونوا مقليين، وشويه ديال السردين حتى هو كذا ومثال بنفس الطريقه غادي نديروا اليوم فريمون غير شهيوات ديال الحوت اللي غادي نرافقوهم بحويجات اخرى. وهانتوما غدوزوا معايا النهار ديال اليوم، وغادي نوريكم عاوتاني شنو اللي غادي نوجد للافطار اليوم. خليكم معايا. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا انا داك السردين حتى هو خديت غير واحد شويه، حيت حنا غير جوج تاع الناس صراحه في الدار. الوليدات راهم كيف ما عارفين صغارين ما كياكلوش هادشي بزاف، سيرتو هادشي ديال الحوت وهادشي ما كياكلوش بزاف. راك عارفين الولاد كاملين تيبغيو غير لي طاختين وداك كيف ما تنقولوا داك الهتوف الخاويه. دونك ها هو الحوت ديالي مشرمل، دوك السريدينات حتى هما راهما كيتشرملوا مع داك الحامض وسميتو غيشدوا شويه ديال العطريه. بالحق هما ما درتش فيهم العطريه كامله بحال الاخر. وهنايا تا هو خديت نص ديال الكميه ديال داك الشطون اللي عندي، درت فيه غير الملحه والبزار وصافي. هادشي اللي كاين بالنسبه اليوم، هادشي اللي كاين، ما غاديش نقوي عليا الروينه. وغادي نصاوب هاد راك عارف الدراري ما صايمينش، اللي عندها شي وليدات ما تنساهمش، ما تنساش تصاوب ليهم ما ياكلوا. دونك انا دابا بنتي بغات الطرف ديال لو كيك، دونك نصاوب لها الطرف ديال لو كيك. ها هو عندي كتكون كيف ما قلت لكم دائما لو كيك تيكون عندي دائما موجود. دونك غندير لها عليه شويه ديال السيرو ديال الناباج ديال الكراميل شويه. و tu me dis quand tu veux que j'arrête, c'est bon comme ça, c'est bon. دونك انا درت لها شويه ديال الناباج ديال الكراميل، وغادي ندير لها فوق منه هاد لي فيرميسيل ديال الشوكولات. كتبغي هي هادو الفيرميسيل ديال الشوكولا نوار، راه الصباح باش يفيقوا تعطيهم ايفيت، سميتو كتعطيهم لي بو دو سيريال ديالهم. شنو كليتي اليوم؟ tu as mangé quoi aujourd'hui? Matin? Oui. J'en ai mangé, mais... Tu as mangé la saucisse? Oui, اليوم خداو غير لا سوسيس، la saucisse. صوبت لهم لا سوسيس، ودابا جاها شويه الجوع، حيت دابا تقريبا الجوج جاها شويه الجوع. دونك غتاكل لو كيك وغتشرب معاه شي عصير ولا شي حاجه. يلا المهم احنا مجموعين غندوزو شويه النهار اونصومبل. Allez, tu prends ton assiette et tu pars dans la chambre? Oui. Vas-y. المهم البنات انا هنايا صافي الحوت ديالي راه تشرمل مزيان، درت لاخر في الثلاجه بيد ما تتقرب الساعه باش عاد ندير السردين وداك شطون قليان. هنا خليت جوج ديال هاد لي لوموشتي، جوج ديال البياسات صافي، حيت حنايا غير جوج تاع الناس ولادي ما كياكلوش هاد النوع ديال الحوت. وها انا قطعت هنايا الفلفله دواور هكا رقاقين، والمطيشه حتى هي دواور. غادي نقدهم في الصينيه ديالي اللي غادي تمشي للفران، و غادي نحاول نفرش شويه من الفوق، وراه حتى في التحت غادي ندير حتى في التحت ديال الحوت غادي نحط هذا الشيء ديالي في التحت ديال الصينيه. جو فيدير غادي نحط حتى هو دواور تاع المطيشه وتاع الفلفله. المهم غادي نحاول نقاد من الفوق ومن التحت والى اخره. غادي نكمل بهذه الطريقه هذه. وهنا عندي راه انا قطعتها، نتوما كتشوفوا الخضره عاوتاني ديال داك الفولوتي اللي قلت لكم تقاد ليا ديال الباكيات بنفس الطريقه بحال البارح. دونك عندي بطاطا وحده صغيره في جوج ديال القرعات، في جوج ديال الخيزويات. بالنسبه اللي بغات تجرب هاد الفولوتي هذا وترد عليا الخبار، والله غيجي شهوه منه كيحماقوا عليه. انا كندير غير شويه كونتيتي صغيره، يعني قياس ديال 3 تاع زليفات، وكنقول لكم ما كيبقاش.
كندير 2 ديال الخيزويات، 2 ديال القرعات الفته صغيره وبطاطا صغيره، وكنأكد مطيشه تكون الحبه صغيره ديال المطيشه وبصله وحده صغيره. كنقطعهم كاملين هكايا، مع كندير معاهم شويه ديال دائما لي كروفيت اللي عندكم، يا اما الغوز ولا هاد لي كروفيت غريز. كنديروا واحد شويه هما ديال اللي راهم تطلقوا هنا، كنديروا واحد 4 5 هكاك ديال الكروفيتات معاهم، كنديروهم في الكاسرونه ديالنا ولا في سميتو كيغلاو مزيان، ومن بعد كندوزوهم في الميكسور، كنزيدوا عليهم ضامه ديال السمك، وكنزيدوا عليهم شويه طريف ديال الزبيده، فريمون طريف صغير ديال الزبده قد داك الضامه ديال الحوت. جربوها وردوا عليا الخبر، والله كتجي غزاله. انا عاوتاني درتها اليوم باش نرافقها مع الحوت اللي غادي نديرو في الفران، ودرت في الفران ديالي دابا راه هو عندي شنو سميتو عليه، عندي واحد 4 ديال الدنجالات اللي غيتشواو في الفران. ملي غادي يتشواو غادي ندير فيهم بابا غنوج. بالنسبه اللي كيعرفوا شنو هو البابا غنوج وكيعجبهم هو هذاك. بالنسبه اللي ما كيعرفوش نبغيكم فريمون اليوم تبعوا معايا الطريقه ديال بابا غنوج. انا عندي هنا كومون ديراج، عندي هنا داك الطحينه ديالو، ها هي بالنسبه اللي بغات تخرج تشريها ولا ما عارفاهاش، ها هي عندي الطحينه، يعني داك الطحينه هي داك كومون دير، هي ديك لا بيغي ديال السمسم. السمسم كيشدوه كيطحنوه كيخرج بحال واحد لاباط، وهي باش غادي نصاوبوا هاد بابا غنوج ديالنا مع الدنجال مع الثومه على الطريقه اللبنانيه. دونك انا غادي نكمل هاد الصينيه ديالي، غادي نقادها، غادي نكملها وغادي ندخلها الفران ديالي بيد ما نكون خرجت بعدا داك الدنجالات اللي راهما كيتشواو. ونبغيكم تبقاو معايا حيت غادي نوريكم اليوم هاد الشيوه اللي ما كيعرفوهاش بزاف تاع الناس. انا كنحماق عليها، كنشريها دائما من لي ريستورون ليباني، مي كنعرف نوجدها في الدار، وغادي نوريكم كيفاش كتوجد في الدار 100% طريقه ناجحه معكم وغادي تنجح. خص يكون عندكم غير هاد الطحينه، وانا غادي نوريكم المكونات الاخرى باش نوجدوا هاد بابا غنوج اللي هي مكونات بسيطه وكاينه في كل بيت. يلا هنبقاو اونصومبل. المهم انا غادي ندخل هاد الحوت الفران، والاخر غنخليه حتى تقرب الوقيته تاع الفطور، عاد غادي نقليه وغنبدا نصاوب في لاصوب ديالي في داك الفولوتي ديالي بيد ما يكون الدنجال خرج من الفران، ونجي معكم باش نوريكم لي ديتاي ديال لي زيتاب باش نوجدوا هاد البابا غنوج. يلا هنا البنات كيف ما قلت لكم، ها هو الدنجال ديالي، شفتوه ها هو خرج من الفران طاب مزيان، راه باقي سخون، ها هو تأسل. فاش كيتأسل راه تقريبا الجلده ديالو كتحيد بالزربه. غادي نتسنى واحد شويه، غادي نحيد ليه الجلده ديالو. الوصفه ديال بابا غنوج كيف ما قلت لكم غادي نستعمل فيها 2 معلقات ديال ياغورت طبيعي، 2 معلقات ديال الياغورت طبيعي. انا هنا خديت 2 معلقات صغارين، ولا خذوا معلقه كبيره ديال ياغورت طبيعي. انا هنا خديت داك جوكي بدون سكر. بغيتو تاخذوه بالسكر ماشي مشكل، راه ديك الحلاوه ديالو ما كتبانش. عندي هنايا نص حامضه صغيره باش ما يجيش داكشي اسيد، نص حامضه صغيره. كنأكد عليكم ها هو عصرته هنا هو قدامكم، كتبان لكم الكميه راه غير شويه ديال الحامض، وعندي 2 فصوص ديال الثوم. بالنسبه ل4 ديال الدنجالات، الا كان عندكم اكثر من هاد الكميه ديال الدنجال غتزيدوا فص ولا 2 ديال الثوم. الطحينه ديالي ها هي هنا كيف ما كتشوفوها. غادي نحتاج معلقه كبيره من هاد الطحينه، معلقه كبيره اللي غادي نزيدها مع هاد المكونات كامله. غادي نقيو الدنجال ديالنا وغادي نديروا المكونات كامله في الميكسور تطحن. المهم انا غادي نوريكم فاش غادي يبرد ليا شويه هاد الدنجال ونحيد له لابو ديالو، غادي نوريكم فاش غنحطو في الميكسور وفاش غنزيد عليه هاد المكونات هادي، وفاش غادي ندير معاه المعلقه ديال الطحينه وصافي. هادشي اللي كاين. ها انا قطعت هنا شويه ديال الفريت، قطعت تقريبا شي 5 ديال البطاطات كبار، ها هما غادي نديرهم فريت. الحوت ديالي راه دخلته دابا الفران، خرجت الدنجال ودخلت الحوت بلاصتو. وهنايا انا كنصاوب في هذا الفلون هذا وحركته مزيان، ها هو دابا غادي نشعل عليه البوطه.
استعملت هذا الفلون هذا ديال ايديال اللي كيكون فيه ساشي، كتزيد عليه السيترو ديال الحليب ومعاه الكراميل ديالو. بالنسبه للكراميل ديالو انا دائما كتجيني ان الكميه ديال الكراميل ديالو قليله بزاف، اللي كتكون في الباكيه ما كتقد شيء. بالنسبه اللي كيبغي داكشي معسل راه ما قداش ديك الكميه. ها هي خويته هنا كيف ما كتشوفوها في المول. غادي نديرو اليوم في هذا المول هذا ملي غيبرد مزيان وغادي نقطعو. ما كتقدنيش هادشي علاش انا دائما كيكونوا عندي هاد لي ناباج ديال الكراميل ولا ديال السكر ولا ديال العسل، على حساب شوف نتوما اشنو بغيتو، ولا ديال القهوه. انا غادي نزيد في المول ديالي ضروري غادي نزيد الناباج ديال الكراميل هكا باش تيكون عندي كفايه. وغادي ندير دابا سميتو، غادي ندير دابا هادشي ديالي في البوطه غنديرو يطيب، ومن بعد غادي نخويه ونخليه يبرد. المهم نخليكم دابا وغادي نرجع عندكم من هنا شويه فاش غادي نقي هاد لي زوبرجين ديالي ونبغي نميكسيهم. راه غادي نصور معكم شنو كندير. اونتر طون راه عندنا لا سوب ديالنا هي قربات توجد، ها هي كطيب هنا قربات توجد، والبغرير حتى هو ها هي البنت خلطاتو في الخلاط، ها هو هنا الخلاط موجود. غادي نصاوبوه دابا شويه. بناتها انا حيدت داك لاكو ديال الدنجال ديالي. هانتوما كيف كتشوفوا راه ما كيطيرش معاه الدنجال، كيكون معسل مزيان. غير خليوه يبرد، حيت كاينه اللي كتقول لك لا خصها تخلي الدنجال حتى سخون وكديروا في ميكا وكتحيد له داكشي هو سخون ولا ما نعرفتش كيفاش. انا ما كنديرو لا في ميكا لا حتى شي حاجه الصراحه. انا كنخليه كيف ما وريتو لكم، وكنحيد عليه لابو، كنخليه غير كيبرد كنحيد لابو كتمشي معاه. الا كان طايب ديالك الدنجال ديالك مزيان في الفران راه ما تحتاجي معاه حتى شي حاجه. دونك غادي نزيد عليه هنايا دوك جوج الفصوص ديال الثوم اللي دويت لكم عليهم بلوتو، ها هما انا زدتهم هنايا. وغادي نزيد معاهم هذاك شويه ديال لو سيترون، داك النص حامضه صغيره. وغادي نزيد عليهم هذاك الياغورت طبيعي، داك المعلقه كبيره، صافي معلقه كبيره كافيه. ديروا اي واحد اختاريتو، اي ياغورت اختاريتو ما عندكمش المشكل. وغادي ناخذ كيف ما قلت لكم معلقه كبيره ديال السمسم، ماشي معلقه صغيره، كناخذ فريمون معلقه كبيره. نتوما كيفاش كتشوفوا راه هذاك الخليط بحال لاباط دير بحال هكا. كناخذ معلقه كبيره ديال السمسم كنزيدو عليه، راه كيكون معاه الزيت ديالو، لان السمسم فاش كيتطحن وضروري كيطلق داك الزيوت ديالو. وكنشد كناخذ الميكسور اليدوي ديالي، ولا اللي بغيتي، ولا بغيتي ديريه في الطحانه ديريه في الطحانه. انا كنفضل غير هذا ما كيشدش ليا وقت طويل و الى تري افيكاس. غادي نميكسيو مزيان الخليط ديالنا. وبالنسبه للتقديم ديال هاد البابا غنوج راكم عارفين كلشي كيكون عارف كيفاش كيتقدم. فاش كيتطحن مزيان كنديروه في دي بول وكنخويو عليه شويه ديال الزيت البلديه من الفوق. كنخويو عليه الزيت البلديه وكنزوقوه بزويتينات كحلين الا عندكم، الا ما عندكمش ماشي مشكل. وكاين اللي كيزوقوا بلي غرونادين بالرمان. الا كان عندكم الرمان مقشر ومقاد وسميتو تقدروا تزوقوه بالرمان. كيرافقوا يا اما شويه ديال الزيتون كحل ومع الزيت البلديه من الفوق، ولا الزيت البلديه من الفوق وكنزوقوا بشويه ديال الرمان. انا غادي نصاوب نكمل الطحين ديال سميتو ديالي. غادي نكمل نطحنو مزيان تيولي ليا بات كومبليتمون بات. ومن بعد غادي نوريكم الطريقه ديال التقديم ديالو. غنوريكم كيفاش غادي نصاوبو في الزليفات باش نقدمو. المهم هذه هي الوصفه الحقيقيه ديال بابا غنوج، ما فيها لا زياده لا نقصان، كيف ما هي تلكال من عند لي ليباني. دونك سي كوم سا كي لو فون. استعملوا هذه الطريقه هذه وردوا عليا. بالنسبه لي بنات اللي ما عارفينش هاد الطحينه راه كتكون كتباع، انا قربت لكم هذه. الا بغات شي وحده تسكرينيها باش تمشي تاخذها ولا تقلب عليها. وراه كاينين انواع اخرين ديال الطحينه، غير قلبوا عليهم وراه غادي تلقاوهم. دونك انا غادي نكمل الفلون ديالي راه درتو كيبرد. الحوت ديالي راه في الفران، لا سوب داك لا بيوري ديالي راه قربت توجد. غادي نديرها حتى هي في الميكسور وغادي نطحنها وغادي نوجدها ونرجع معكم باش نوريكم المائده ديال الافطار ديالي. من يكون الحوت كامل تقلى
ومني غادي نكون وجدتها وحطيتها غادي نبارطاجي معكم اليوم كذلك المائده ديال الافطار ديال اليوم. وما تنساوش لي كومونتير وما تنساوش لي لايك وما تنساوش انكم ما تنساوش انني كنتسنى منكم ما تنساوش انني كنتسنى منكم دي بون كومونتير. الا شي وحده جربات شي وصفه تقول لي سكو سا دوني وشنو النتيجه اللي كانت معاها. هو البنات الخليط ديالي راه جاهز. انا زدت عليه شويه ديال زيت العود من الفوق وزدت عليه شويه ديال الملحه. غادي نحركو مزيان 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 حتى نتوما كيف ما كتشوفوا راه تميكسا مزيان مزيان مزيان. كنحركو مزيان باش يدخل فيه داك زيت العود وداك شويه ديال الملحه باش ما يجيش مسوس. ومن بعد غادي نوضعو في الاطباق ديالي وغادي نزيد على كل طبق من الفوق زيت العود شويه ديال الزيتونات كحلين للتزيين. وها هو البابا غنوج ديالنا وجد كيف ما كتشوفوا راه زوين بزاف. غير جربوا هاد الطريقه هذه وردوا عليا الخبر. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنا الحوتات ديالي راه هما وجدوا في الفران، ها هما خرجوا طابوا مزيان تعسلوا. وغادي نزيد ندير فوق منهم غير هاد الزيتونات من الفوق شويه ديال الزيتون من الفوق باش ندير لا ديكوراسيون ديالهم وصافي. المهم انا راه غادا بشويه بشويه تنقلي في الحوت ديالي ومن بعد غادي نوريكم الطابله النهائيه المائده ديالي النهائيه. دونك هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا انا وجدت الطابله ديالي وانا غنقول لكم اشنو عندي فيها. عندي هنا شويه ديال الزيتون حتى شويه ديال التمر وعندي داك بابا غنوج اللي وريتكم الطريقه ديالو. عندي العسل هنايا وها هو داك الشطون ديالنا ها هو وجد. ها هو الفولوتي ديالي كيف ما كتشوفوا داك شويه ديال لي فريت. ها هو الحوت ديالي اللي وجدت معكم في الفران ها النتيجه ديالو رائعه. وعندي كذلك هنا البغرير ديالي وعندي كذلك الفريت شويه ديال الفريت وعندي الشطون ديالنا والسردين ها هو يخرج زوين. وعندي البلاطو اللي فيه كالعاده داكشي اللي باش غنصاوبو يا اما القهوه يا اما اتاي شويه ديال الزبده وشويه ديال الجبل. وعندي هاد لي بلان اتارتيني بالنسبه للاطفال شويه ديال المناضه الا بغى شي واحد يشرب المناضه. وبالنسبه لداك بابا غنوج ما وريتكمش هاد الباكي هذا هو اللي كنرافقوا به. اللي عنده لو بان ليباني راه كيرافق بلو بان ليباني. اللي ما عندوش انا ما عنديش لو بان ليباني حاليا ما واجدش ما شاريهش الصراحه حيت ما كيتكونسيرفاش بزاف. عندي هادو بلاصتو هاد لي راب هادو حتى هما راه كيتماشاو معاه وتقدروا تاكلوا بهم داك البابا غنوج ديالنا بحال كتستعملوا لو بان ليباني. دونك كنتمنى ان المائده ديال الفطور ديال اليوم تكون عجباتكم. الا عجباتكم ما تنساونيش من لي كومونتير وما تنساونيش كذلك من لي لايك. يلا نخليكم الى بروشين فيديو. كوكو البنات دونك هانتوما عاوتاني جبتكم باش نوريكم الفلون ديالي. ها هو راه وجد وهو اللي غادي ناخذو دابا للسحور. دونك غادي نقطع طرف منه باش غادي نتسحر انا وراجلي. دونك صافي هذا كافي. حنا ما تنبغيوش نعسو ثقالين ولا ناكلو شي حاجه اللي ثقيله في العشاء. اليوم درنا غير شويه هاد الديسير هذا وصافي. هانتوما كتشوفوا كيفاش جا راه صاوبناه معاكم قبيلات وراه خليته تبرد مزيان. السيرو ديالو اللي درت كيجي زوين بزاف وفوالا.
درت فوق منه شويه ديال لي فيرميسيل دو شوكولا وصافي. دونك ما تنساونيش بلي لايك، ما تنساونيش بلي كومونتير، ونقول لكم نتلاقاو ان شاء الله فيديو واحد اخر ديال الروتين رمضان. يلا بيزو باي.